Attention. واش متاكد هذه هي الدار اللي صيفطنا ليها السمسار؟ تا والله متاكد ديال الدار. الشا صاحبي، زوينة تا الدار، عندها زوابريه صاحبي. المهم اسمعني، راه قال لي السمسار مول الدار واحد خي، واحد الشيباني عقروش. المهم حنا راه باغيين نسكنوا صاحبي بما سهل الله وصافي. واجي نقول لك، عندك يبداو يقولوا لينا ما تجيبوش لينا الدريه، حنا ما فيناش هادشي، ولكن هاد الهضرة ما كنبغيش نسمعها اخويا. صافي حيد، شوف، دق دق، سيدي يسر. شكون؟ عندي كاينه هدى. السلام عليكم. او. مالنا خويا كلاباش الشوفات؟ واش نتوما اللي صيفطكم السمسار باغيين تكريو هاد البيت اللي عندنا؟ اه، هنايا. حنا. اه، حنا بجوج بغينا نسكنو. نسكن اوه معاكم. مالكم اخويا؟ واش فيكم بوتفتاف ولا صاب عليكم الشتا ولا بان ليا وقيلا ما غاديش نكريو لكم. سير سير اخويا، رجعوا فين كنتو، سيروا. لا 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 لا. صبري، ايوا خويا انا ما فهمتش، ملي جاي نتوما تدوروا في عينيكم كتقفقفوا في الهضرة. اختي. حنا راه باغيين المعقول. قال لك الزين حبو منادى، انت جميلة جدا. واخا يكون لابس درباله. وحق الله العلي العظيم وما قدرناش نقاوموا الجمال ديالك. ايوا صافي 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 صافي، ما خصش، عارفه راسي زينة. الحاج. عارفه. كاين. الحاج راه مشى للعروبيه. يا ربي ما يجيش. صحاب كتولي مشى للعمرة، قال لا. زعما غيطول تما. ما كنبغيش كثرة الهضرة، تصنتو. انا بنت مول الدار اللي غيكري لكم البيت، ساكنة انا واختي والوالد. كاين واحدة اخرى. بغيت نقول زعما لا بيت. دروج. بيت. دروج، هما الدروج. لا لا، بغا يقول لك واش كاين بيت كاين بيت واحد. أخر. المهم شوفي، ندخلوا ونهضروا. لا، غنهضروا هنايا تنفاريوها عاد ندخلكم. لا. نوريكم راه شوفي، البيت. راه الاداب ديال زعما ديال الضياف خصنا ندخلوا عاد. لا، وانا حيتاش انا ما فراسيش غيجيو جوج بحال هكا. لا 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 اختي، حنا مسالمين. اجي نقول لك، اختك الاخرى مجوجه. غير على قبل زعما باش يجيب الراجل كيبيع الماكن. المهم دخلوا من هنا، ياك؟ من هنا، من هنا. لا، سيروا دخلوا عزلوا اللي عجبكم نتوما. ويلي، هادو راه جايين على خزيت. ايوا حنا راه ماشي عيالات، حنا راه رجاله. واخويا يونس. اخويا ايوا. وترى الدجاجة بكمونه هادي. شي راه زوين اخويا. اجي نقول لك، نكذبوا عليهم ونقولوا لهم حنا عندنا الفلوس تقطع بينا الحبل. انت عندنا فلوس وجي باغي نكريو صاحبي، كنا راه عندنا شي appartement. وبيني وبينك، حتى انت باقي ما شتيهاش، نديروا الافيشات عليهم. لا فيش. ودير معايا الافيشات وباقي ما شفناش الاخرى، تنشوفوها. شوف، خصنا ندخلو، حنا باغينا نقرا، حيد من راسك هادشي. ايوا اش غنقول لك، الله يدوز هاد الكريه بخير وعلى خير. شوف، انا ما كنعرفش ندوي، سي دوي معاه انت وتفق معاه على تندوي الثمن. مع الثمن حتى هي شوية داك داش والله مشات حتى زيرات البوطه، دوز شي واحد في الدار كيقول لي دوي معاه وتا الجماعة معايا باش تصرفيق. وانا غنسخر. انا نمشي ندوي معاه. غدوي معاه. شتي. شنو تقول لها؟ شوف، هذيك اللي حلت لينا الباب انسى. ديالك. لا، ما بقى داوي، غنسى. اختي. اويل، هذا مالو؟ قلت لك اختي جايين جوج عزابه وبانوا ليا لسانهم طوال من الزمان. انت واش تفلت بيتي ولا شنو؟ مدخله عليا جوج عزابه للدار وزوافريه كلها كانوا مزوجين ولا شي حاجة. اختي، واش انا اللي دخلتهم؟ ربك باك اللي مفاهم مع ولا السلطان. صبا ما عندوش الدماغ، والله ما عنده الدماغ. سير عيطي. عرفنا حنا جوج دريات بنات. راه با راه واقيلا بدا كيجي الزهايمر على ما بان ليا، اللي جايب لينا جوج زوافريه هنايا، هما في بيت وحنا في بيت. غنولي دابا انا دايرة القفل هنايا حاضيه على راسي، ويلا راه ما فكناش الثقة. فين هي؟ عطيني التليفون نعيط ليه، راه هادشي ما يمكنش او مدخل علينا جوج زوافريه، راه مستحيل هادشي يعيشوا معانا. اختي دابا انا ما غنبقاش على راحتي بعدا. هو سمعيني، شي يجيك مليح. اي كلامك على حق، ولكن اللي عطا الله عطاه. دابا هما راه تكاتبوا مع الوالد وخلصوا، راه ما عاد مقسمين ديما الدص. حنا اللي خاصنا نكونوا شوية capables، انت راه capable، انا خصني نزيد عاوتاني نزير راسي باش ها ما يديروا لها هكلا. وشوفي، انا نوصيك من دابا ما يتسابقوش معانا ما تدوش، عارفاني انا كي كنبغي نجي من الخدمة كنبغي ندخل ندوش هو الاول، وبيتي ما يوصلوش، انا كنوصيك attention. اودي اختي، داكشي ديالك ما بغاش تحيديه منك، ديك الصرامه مديراها في الخدمة وديراها حتى في الدار. اختي راه ماشي انا اللي كاريه ليهم، وهذا راه غير اختبار لينا، تيجي باك من العروبية ونشوفوا كيفاش غتفك هاد الرمانه. اختي خدي من عندهم الضمانة. وبا حتى يجي. واو ودني منكم اختي، ودني منكم لا تي ولا با. راه هاد الدراري هادو راه بانوا ليا شي غتخرج منهم شي بلانات. البلانات اختي هي لا شديتي فمك وسديتي، حيت انتي راه قد ما انتي قاصحة قد ما انتي مرخيه تاني، تسمعي جوج كلمات حلوين تذوبي. شوفي انا كنعطيك البصمة، والله يا باباهم تنكون انا هي الضل ديالهم، يدير ها يلقاني بحال عزرين حدا راسو. ايوا دابا اختي عاد هضرتي وعاد عجبتيني، ما نخافش عليك. ايوا اختي راه حنا تربيه الوالد، واخا هو دارها تغرق فيها جمل، ولكن حنايا عرفت هو واش خلى، راه هما اللي خاصهم يخافوا على راسهم بلا لا يعيشوا معنا حنايا. واش حنايا عسكر ولا زمر؟ ما عرفت شي. شوفي اللي كان داير معاهم 4 شهور هي بليمين الشهر الاول غيمشيو بحالاتهم، غيولي يقول لك ها هي ناري جدانه. دابا هما راه غيفرحوا يسحبوا غير بنات بعدهم، الادرينالين غيطلع، ولكن غنهبطوا عليهم. صافي حيدي عليا، صافي سيري يلا بدلي خلي بحال وحيدي نمشي عليا. نبدل حوايجي. سيري يلا. سيري اختي سيري، خليها تجربه جديدة نشوفوا ساكنين معنا مالهم واش باغيين يديروا لينا كاع. انا راه بيتي الساقطه، تنشوفوا هادشي فين غادي يخرج. من الاخر شنو سماك الله بعدا؟ يونس. وهذاك الاخ اللي معاك؟ هذاك خويا ايوب. ايوب ويونس. الله لا يخطيك. شوف انا عارفه بان هادشي دوزتو ما بين الوالد والسمسار، اييه. ولكن الوالد ما كاينش دابا، الحاج. كاينين غير حنايا البنات. اييه. وباش نجيك من الاخر غيكون واحد الشروط قبلتو بيهم تبارك الله، ما قبلتوش بيهم هذوك الفلوس اللي سبقتوهم ردوهم لكم ومريضنا ما عنده باس. شوف اختي خديجة، اختي فاطمة الزهراء، سمحي لي راه كثر في السميات النهاية. عارفه الحياة وداكشي. اي شر على الراس والعين، اللي ما هزوش هذاك الكتف يهزو هذاك الكتف، واي حاجة حنا قابلين بها. ونزيدك لا لا، حنا راه قال لنا السمسار خصنا نسبق لكم 3 شهور، حنا نسبقوا لكم 6 شهور، 3 شهور لك 3 شهور لاختي. علاش ناويين تفوتوا 6 شهور معنا هنا؟ لا لا راكي عارفه على حساب دابا حنا جايين هنا ناويين ان شاء الله باذن الله نخدموا. وعندنا واحد الامتحان كبير في الاخر ديال العام، حنا الا بغيتو غنطولوا معاكم ان شاء الله. شوف اش يجيك مليح. اول حاجة خصك تعرفها بكونكم نتوما ديال راسكم زوافريه، وحنايا غير بنات هنايا، وبانا اللي داير الزبايل في العروبية مكسل تما. الاحترام واجب، الاحترام برا الدار واجب وداخل الدار. لا لا واجب. لا باش نجيك من الاخر، ديك القضية ديال راه بنات ساكنين معانا. لا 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 لا، سمعيني شنو نقول لك، لا سمعيني شنو نقول لك، شتي نقول لك واحد الكلمة، انا والله ما نهز فيك العين. شتي انا بعدا انا ما نقدرش ندور في الدار بشعري هكا بحال ما كلمة لحت عليا زيف، كداك الحياء اللي فيا. هو خويا ايوب منين يجي سوليه وغادي يقول لك هاد الهضرة هادي، انا راه كنحشم. دابا هي ناخذ راحتي نحسب بحال اللي اختي ساكنة معايا. ايوا سيدي ماشي مشكل، الا كان فيك شي عيب هذاك شي خليقة ما غاديش نبقاو مركزين عليه. الدوش حتى هو ما تبقاش كل ساعة غادي داخل الدوش انت وخوك ولا صاحبك ولا ما عرفت شنو، مرة في السيمانة ولا 2 مرات. انا عندي واحد اختي راه هيشه ديال الماء عزيز عليها تبقى في داك الدوش، ما فهمتش مسكونة. تفهمينيش غلط، حنا راه رجال، ما تفهمينيش غلط، غير الحياء زيد عندنا نغزه. اما زعما هكا ولا هكا ولا هكا، لا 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 لا، حنا رجال. وشوفي ومازال غنعجبوك، بغيت نقول زعما غتشوفينا بمواقف نقدروا نطلعوا البوطات او علينا في بزاف د الحوايج. ايوا سيدي نتمناو خير، قال لك اللي تمنى الخير غادي يلقاه، وما غاديش تكون نيتنا خايبة فيكم من النهار الاول. غير هو ولد الناس كيف قلت لك، حنا غير بنات في هاد الدار، شوية الاحترام حتى برا الدار. وحاجه اخرى ماشي غير حيت كارين لكم مثلا بيت غيجي عندكم X او لا Y، ممنوع منعا باتا انت وياه فقط. فهمتيني غلط يا استاذه. شوفي حنا واحد الناس حدوديين، ما غيجي عندنا حد، ما غيدخل عندنا حد. كاين انا وخويا غنجيو، ما غيجي لنا الليل نعسو. داكشي اللي كاين. ايوا صافي سيدي داكشي اللي كاين. الا عندكم شفتوا شي حاجة بغيتو تعرفوها قولوها. الكوزينة راه دبر راسكم، دخلوا ليها طيبوا مونتكم، ديروها في شي قنت وصافي. حنا ما غاديش نديرو لكم هنايا الحبس، لا عندكم غير البيت ما تبقاوش تخرجوا منه ما تدرجوا. وعافاكم ملي نكونوا حنا وسط الدار كندوروا شوية الاحترام تبقاو في وسط البيت ياك. وراه هادشي اللي عطا الله، راه هذا هو الكرا، وانتم اصلا كاينين غير بيت وسط الدار. داكشي علاش. يلا خليت لك الراحة يلا خويا، يلا. تهلاي في راسك. يلا سير. ماشي؟ لا شنو غندير لك شهادة السكنة؟ ويلي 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 على الدريكه، انا هذا ما ارتاحش ليا قلبي منه. ناري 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 ناري، باينة خطير. هاي هاي على الشريف وزعيمه خايب هذا جيبك اخويا ما نغطيك. الا كانت شي جميطات من الاحسن راه كاين البرد. شنو هو؟ انا تقعد الشريف، تشتك داخل بوجهك صحيح ها؟ اختي جاي مشبح ليا هنا، ما تنساش راه كاينين جوج بنات هنا معاك. واختي راه مخلصين رزقنا حنايا، زعما راه عندي الحق ندير كلشي. راه ما قلتوش لا ما تفرجوش التلفازه ولا ما تنعسوش ولا ما ديروش، راه ما فهم فيها والو، ويمكن لا بساله لا والو. عندك الحق اخويا في هاد الكلمة هادي، ولكن فلافوت في الوليد اللي كرا ليكم، اختي اللي هضرات معاكم، اللي مخلياكم واخدين راحتكم في الدار. وشنو غنديرو اختي الا ما خديناش راحتنا؟ انا راه كنحس والله الا شي انا ويوم صاحبي، والله الا كنحسوا براسنا قدام عائلتنا. وحق الله اختك ظريفة الله يعمرها دار، انت ظريفة يا ربي تسمح ليا، وكلشي هو هذاك والله. الشريف انا ما كنعرفش هاد الشيء، انا كنعرف كاري ليكم بيت تدخلوا لي. واختي ندخلوا البيت واش حنا فيران؟ قولي لي راه حتى الثمن باش كارين عند السمسار ولا من عند باك اللي كتقولي باك، راه الثمن ماشي ديال البيت. حنا راه علاش زعمنا وجينا؟ حيت قالنا كاينين جوج بنات في الدار ما كاينش الله يحضيهم. عاود جوج بنات كاينين في الدار جاي تحضيهم؟ اخويا حضي على راسك، اما حنا حاضين ريوسنا بريوسنا. قال تحضينا، اجي وحضينا. واختي سماك الله بعدا، شنو سميتك؟ سهام. واختي اللي عطا الله هو هذا، الكرا راه خلصنا، ال contrat مسينيه، الا بغيتو تخرجونا ولا شي حاجة راه الحق تخلصوه، حنا راه كارين قانونيين كلشي بخير. دابا كاينين جوج احتمالات، يا غنبقاو في الدار يا غنبقاو في الدار. قولي لي مجوجه؟ اخويا شاد الوقاحة وهاش هاد الاسلوب اللي كتهضر معايا بيه؟ جيتي مزوجه، ما نسحابليش كل النهار الاول قبل ما تدخل انت الدار غنقول لك اخويا لا ما مزوجاش، ما يمكنليش نكريلك. ايوا ملي ما مجوجاش لا انت لا اختك وزيدينا بتخراج العينين، غتبقاي تديري 30 عام 31 عام وتدخلي في deuxième mi-temps، والله واخا يجي يخطب فيك ما عرفت شكون تتولي تقولي لي اجي وسلاولي واحد شوية ورطابي واحد شوية، اختك راه رطابت انت رطابي واحد شوية ولي ظريفة، راه ناضي عمرات. كاتي انا تقعد عمرو راسك بحال جايب لي حاط لي الموله تاع الشهر في الكوزينة معمر لك اتاي. نحط لك المونه مرتي انتيا كوكش نحط المونه، انا راكم مشيت تزوجت وسكنت راسي، وكان الله يخلي لي صاحبي يونس. اشوف اسيدي اجمع راسك معايا. قال دخلي من هنا وتخرجي من هنا، بارك من هاد الهضرة هادي. هاي على السيد قال لك دخلي من هنا. دخلي من هنا مالكي يا الله شنو كاين؟ جمع راسك معايا، اللي ما عنده سيدو عنده لا لا. قال اسحب راسك راه تحضر عليا انا. علاش صافي ها كنضحك زعما، لا عشان نضحك انا كاري عندكم زعما وسميتو داكشي. يونس ها يونس. هاي على السيد قال لك عمري اتاي ومون. طيب اللي طحنا فيها صح، حتى راه كنا جايين معولين باغيين نكريو بيت ولينا كارين بيوتا كاملين وواخدين الصالون والدوش عندهم سخونة صاحبي، انا مولفه بالمقراج ديال ما كنسخنو. دابا بغيت نعرف كي غنديرو تنركزوا صاحبي في الخدمة اللي جينا على قبل حنا ساكنين معانا جوج. وخلعتينا صاحبي، قلتي لي مشكل صحابه بغا يجريو علينا ولا شي حاجة. هادشي حلو ساهل اصاحبي. شنو ندير؟ ما عندنا ما نديرو. شوف ملي غنكونوا غادي للخدمة ديالنا ولا فاش تكون عندنا القراية غنخدموا وغنركزوا مزيان، وملي غنجيو في الدار ديك الساعة خصنا نعرفوا نتاقلموا مع الاجواء. غير هو شوف ما تبينش راه يلاه حد كاين الوتاد، ما نديروا واحد القضية، نبداو بديك البساله اللي بغا نبسالو نبداو شوية بلا ما يعيقوا. شوف انا خويا جاي باغي نخدم، انا جاي باغي نركز في خدمتي، بغيتي تبسال بغيتي تطلع السما بغيتي تهبط لا دبر راسك. وعندك شوف ايوا عندك ترجع على الهضرة اللي تقول لي لا حق. المهم انا انت راه دابا ما غنهضرش بزاف، انت راك فاهم وانا فاهم. ايوا عندك ترجع على هاد الهضرة. لا انا اخو ما غنرجعش في هاد الهضرة. ايوا عندك بيني وبينك ما مزياناش. ها انت دابا هضرتي وانا كان الشيطان كيحضر. ها انت هضرتي. وشوف غيكون خير ان شاء الله، كحلناها حتى كحلناها. ولكن شوف والله انا je suis content، ترى جينا je suis content زعما شكرا بزاف. جينا بغينا نكريو صاحبي بيت ولينا مصرفين على الدار كاملة والدريات باهم ما كاينش. صرفقني واش انا كنحلم؟ وترك صرفقني ما طلقش ليا صاحبي. وان شاء الله يكون خير. يلا شوف انا نعاود نرجع نمشي ندوش الدوش راه سخون. سير لقيتي لما كنتي موسخ العفريت. يلا مشيت سخون. يا ربي تخرج هاد الكريه بخير وعلى خير. زعما يمشيو للحبس ما مدايرين حنا والو، حنا شادين بويات ديالنا. اختي فاطمة الزهراء. oui خويا شنو هادشي؟ حنا تقدينا لك هادشي دقيقة وزويته وطوينه. لا قول. قول لها هادشي راه غيكون في الصداق حتى هو. دابا بغيت غير نفهم هاد الشيء واش جايبينو باش نحطو لكم في الكوزينة؟ لا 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 لا، حنا كناكلو في الزنقة، كلشي في الزنقة، ما عندناش هادشي جبناه لكم نتوما. نفهم من هضرتكم ان هادشي من مالكم الخاص جبتوه شوفي القضية لينا حنا. بلاتي بلاتي، واحد القضية ما فهمتهاش، خذي كلشي خلينا حنا papier papier hygiénique حيت كنا بزاف. لا خنو سميتو هذا، خلينا حنا papier hygiénique. قضية مخرخره عندكم، ما علينا. اي والله يخلف عليكم، ردوا لكم ساعة الخير. وكاين شي مناسبة؟ ما ديرش لينا والو والو والو. هاد الحك ديال الطون راه احسن طون. احسن الجوده. حاجة هي جبتوها بالزيت حيت كتعجب اختي. bien sûr. الشرا ديال شرائح السمرقل. المرقل. الاسقمري. الاسقمار هي في الصراحة والله بهاد الدقيقة هذا والله ما كرهناش شي مسيمنات وبغيريرات من يدين الزوينة. الزوينة. ايوا شوف. شو لا. لا سمينا حنا صحابات مع بعضياتنا. ايوا ولا كنتو صحابات صحابات، راه شميت فيكم ريحه اللعيبة، ماشي مشكل. شوفوا. ناري شافتنا في الغوص، انت اللي دسرتي علينا، انت اللي ضحكتي معاه المرة الاولى بحال هكا. ترجل واحد شوية وتوقف. تحسن تحسن. ترجل. شوفي اختي سمعيني نقول لك، هاد القضية ديالكم نتوما ياك، ولكن اخويا راه غنضعفوا قدامهم، اخويا راه زوينات. اسكت اسكت، شوف كيفاش شوف كيفاش غنضحك. شوفي. اخويا ياك لاباس انت وياه؟ مالي انا يا خويا غير جيت وقلت هكاك. انت نهار الاول اش قلتي ليا؟ قلتي ليا انا هاد الشعر راه كنغطيه كندير ليه الزويف. ويلي يا اختي كنا عيالات، مالي انا ظلمتك؟ ودابا اش بان لك يا يونس؟ وقيلا غلطنا. لا. لا الصراحة هي نقدروا نكونوا غلطنا في حاجة اخرى، ولكن ما غلطناش ملي جينا كرينا هنا. ما علينا. كيشوف ما تعرف شنو كاين، يقدروا يطيحوا فينا مع الوقت. ما تعرف مع الوقت شنو هادشي. انا بديت كنحس بشي حاجة ما جيش وحده فيهم. حتى انا بديت كنحس بحاجة من جهتك، من جهتك. ما جيتي؟ من جهتك. والله يخرج هادشي بخير وعلى خير. شوف كيفاش كتشوف فينا، ضحك لها. ايوا خويا قال لك كل يشوف صلاح بلادو. الله يخلف عليكم، الله يكثر الخير. حنا الهدية ما كنرفضوهاش، حنا بحال هكا انا اللي بغيتو تشريوها للدار شريوها، بغيتو تشريو ماعن، بغيتو تشريو اثاث، بغيتو تشريو اللي عجبكم كنأكسبتيوه. قلبك نشريه انا. لا دابا الدردبور بابا الحباب سالينا الهضرة. ناخذ هاد ال papier hygiénique ياك. دير papier hygiénique ولا ما كملتيش الشراوط. صافي. فوت غير طلامط. الله يحفظك صافي. الله يخلف. هارا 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 العام الكحل هارا. يلا نوض. الله يخلف، ملي يخلف جيو حصدوه ودرسوه ونضغوه وكولوه. ها انت واخا هكاك راه جيدين، غير هو انا خاصني العين الحمراء حيت هادو بويصلين شوية راه بداو كيلمحوا ليا شي حاجة. انا اش باغينو هاك؟ انا بشحال بحال ما كيدايره. احسن حاجة دار خويا يونس هي جابني هنا. تبارك الله على مولاي السلطان. الله بحال حسيت فيك بحال زعطتي فيا، بغيتي تقول لي بالصحة. الله يعطيك الصحة. زعطت فيك ما لقيت ما ندير، فين ما تزعط انت. اجي اجي بعدا، هادي فوتي اش كدير عندك؟ كيفاش فوتي؟ فوتي انا. ورا من نهار دخلنا لهاد الدار هادي ولات فوتنا، اش من فوتي؟ كيفاش شوف اجي لهنا عندك وصلتي لل bain douche ديالو الشامبوان، هادوك راه شاريهم غاليين. دخلناك بالله، حق لهم فيهم واحد الريحة على مزويناته. ناري ولقاك واصل ال bain douche ديالي وشامبوان، دبرتي على اختي اللي هي اختي بنت امي وبا وما كتوصلش ليا لحوايجي، بقيتي ليا انت. هاي هاي على الشامبان وال bain douche. ولا لا متي ملي باغاش نقربوا لك ال bain douche والشامبان ديالك، حنا ساكنيننا معاك، تضربوا الفلوس في جيبكم. سمعيني شنو غنقول لك، اللي بغى يحافظ على شي حاجة يحيدها ويحافظ عليها، اي حاجة لقيناها راه غادي نستعملوها عادي جدا، كيف ما نتوما مع الوقت غتولفونا وغنولفوكم. المهم شكرا على التحمحيمه والدوش سخون، الى خوات البوطه ديال الدوش عيطوا لي نعمرها صافي. يلا انا مشيت ناكل. ولكن انت الهضرة ماشي معاك، مع فاطمة الزهرة اللي مدسراك، ولكن تا تبان ليا وغنعرف ما ندير معاها. خاصها تجمع راسها معاكم، حيت نتوما فتو القياس وفتو الحدود بزاف. فتنا الحدود باقي ما شتي والو. حنا دابا شوفي، حنا راه مسالمين، حنا مخلصين رزقنا، مسينين contrat، جايين ساكنين انا وصاحبي يونس هنايا، ما كنتبسلوا عليكم ما كتبسلوا علينا. هاد الطواليط هادي راه ولا هاد الحمام راه من حقنا نستعملوه كاملين. واش متفقه معايا ولا ما متفقه؟ شنو انا اللي ما دخلتش ندخل نحطها في بيت ناس؟ راه ما يمكنش. ايوا لا احسن ديرها ليا فوق راسي، ولكن الهضرة ماشي معاك انت دابا، الهضرة مع فاطمة الزهراء اللي هي اللي خصني نقي ليها ودنيها مزيان. دابا صافي سمحي لي، وانا ما غلطتش، انت ما غلطتيش، انت عصبية واخده عليا فكرة ما هياش. المهم قولي لي بصحة التحمحيمه بعدا هي الاولى، وغادي نمشي ناكل شي حاجة حيت vraiment انا فيا الجوع. ولا بان لك خويا يونس قولي تا هو يدخل الحمام عافاك، يحيد الوسيخات. صافي يلا تهلاي ليا في اجي راسك. اجي بعدا قبل ما نمشي ارى هذيك الفوطه. غنشرها. لا خاصها تصبن. وراه مسحت بها دابا. لا غتصبن، خاصها والله الا تصبن. مسحت بها، مسحت بها. واش ما كتفهمش العربيه؟ قلت لك خاصها تصبن، خاصها انا ما تصبن. نقدرش نمسح بها. ماشي مشكل ماشي مشكل، صافي نقدر نتحرك دابا. سير. يلا شكرا، الله يعاونك. ناري على les marques كيدبروا عليهم ويجيو يسكنوا معانا، مشكله هذا. حتى في الفوطه طمعت، في الفوطه بقيت انا باغاها كاع. شكون؟ اهلا زين، ça va؟ بخير. دخلي دخلي، الحمد لله. دخلي، لاباس، دخلي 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 نهضر. ديجا ناري ناري صوت تبرقيك تاني. نهيلة الزين، ça va؟ ايوا انا ما جيت عندك ما تجي عندي، لما سولت ما تسولي. وحبيبه راه غير المشاغل، والله تا راسي عامر ما كنساليش. واختي ولا طالع عندكم خارج الغاشي في الدار، كيفاش؟ شكون؟ ياك ما تزوجتي وما قلتيش ليا؟ انا انت غتفلت عليك انني انا مزوجه، الله ايوا ما يهديك. نعرف. ولا غير هاد واحد الدراري كرينا ليهم داك البيت اللي لهي طرفاني، فهمتي؟ راه بغينا ندوروا الحركه شويه، هذا ما كان. انت واختك غير بنات في الدار وكريتو للدراري. ومالي اختي، حنايا تا ضروري يكون معنا الراجل في الدار عاد نكريو للدراري؟ ما عرفت اختي، حيت الناس بداو داويين. اقول لهم يهضروا، الا ما قدهم يشرعوا فمهم يشرعوا تا راسهم. انا راه محيراش فيهم، كيدقوا علينا يعطيونا القفه. با انا راه راجل كبير مرض ما بقاش كيخدم. ايوا ما عرفت اختي. ها قولي لي صاحبتي، واش تزوجتي؟ واش خايفاني نضربك بالعين؟ انا راني شاكه فيك تزوجتي وما بغاتش تقولي عليا. ها خرجي من رونتك، قولي لي شنو كاين. تزوجتم اللي عايش معاكم في هذا الموبيل تزوج؟ لا حبيبه ما تزوجت ما والو، يا ربي من فمك الباب السما. يكتب عليا شي عريس يكون سيد الرجال القلده والزين، اما هادو اللي كاينين عندنا راه غير الكرايه. قوليها لهم، ولا ما قدمش هكاك غنجيب شي بوق ونقولها لهم انا نيت. اختي نتوما اللي درتو بحال هكا، خليتو بنادم كيدوي. نتوما جوج دريات في الدار ومدخلين عليكم الدراري. ايوا بالصفه اختي ما بنادم يبقى داوي بزاف. دابا غير قولي لي صحيبتي، واش نتيا معاهم ولا معايا؟ واش جايه تشوفيني ولا جايه تبرقي وتتي تحلي فمك من بعد؟ راني قلت لك كنت عارفه صاحبتك ترابيه كي دايرين كرايه كاينين عندنا سدات مدام صافي. ايوا اختي الله يجعلني نتاق. وانتي واختك عارفين اش كديروا، شنو نقول لك؟ ايوا اختي حنا راه عارفين اش كنديروا، ماشي بحال شي بعضين هربوا مع الصاحب. احنا ما كنبغيوش نتشفاو. خبار في راسك، وا قال ليه اللي ما عنده القليل عنده الكثير، واللي حل فمو على بنات الناس حنا نحلو فمنا عليه. درزهم كامل عارفينه، بادين منك انتيا وخواتاتك، وسير اهبط الارض. دابا شنو غتبقاي ساكته؟ نوض تشربي معايا شي براتاتي ولا سيري في حالاتك. صافي عصبتيني. يلا نوضي نوضي. وسيري تاني ملي تمشي عندهم قول لهم راه شفت العزاره. اش تقولي صافي لهم؟ غير نوضي نقول لهم راه تزوجات صاحبتي. نوضي. قول لهم هذوك راه بحاوليات. صافي. يلا نوضي. ايوب اش بان لك حبيبي في هادشي؟ اخويا اش غنقول لك، كذب عليك، هادشي بدا كيتعقد واحد شويه، بداو شويه تنقير وبداو. عرفتي بيني وبينك، اسمح لي اسمح لي قطعتك، من غير فاطمه الزهراء شتا ما عرفت شنو درتي لها، ولاش مرطبه معاك ومابقاتش كتغوت بزاف. عرفتي ايوب بيني وبينك كذبش عليك، عرفتي فاطمه الزهراء ملي كتكون في الدار قسما بالله كنحس بواحد الاريحيه شكال. هذيك الدريه عندها واحد تبارك الله واحد العينين واحد الشوفه. ايه فيق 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 يونس، ما تنساش حنا راه كاينين عند الناس. فيق اخويا يونس، وداك الاحلام ديالك احلامهم ملي تكون ناعس ما تبقاش تحلمهم في الواقع، حيت انت راك كاري وما خدام وما ردام، راك باقي كتقرا. سمعتيني؟ حنا جينا كارين عند الناس، خصنا نجيو نديرو الصواب ونمشيو. كنبسالو بعض المرات، ولكن ملي كتفكر مع راسك كتقول ما راه بنات في الدار. عندي واحد الاقتراح زوين. شنو هو؟ اش بان لك نمشي عند فاطمه الزهراء ياك، ونجبد معاها الموضوع ديال الزواج، ونتسنى حتى يجي باها، قالت لك غادي يجي نهار واحد، وديك الساعه نحل معاها الموضوع، نقول يا عمي راه شنو كاين وشنو كاين، وانا راه بنتك عجباتني، الا قبلتي بيا نكون عندكم نسيب. اش بالك؟ فاطمه الزهراء، علاش فاطمه الزهراء والاخرى لا؟ لا، شوف اخويا يونس، فاطمه الزهراء ما عندك ما دير بها، عصبيه وخايبه صاحبي، ما غتصلاحش لك. بعاد صاحبي. ودابا بيني وبينك فاطمه الزهراء تبغي مثلا دابا يجي باها يقول لك حكا ما حكا، انا درت فيكم الثقه وسكناكم، هو عمرو شافنا السمسار هو اللي شافنا، حيت قال لي حنا ظريفين. يجي يقول لنا حكا انا غبرتها واحد الشهر، مشيت للبلاد انا ما عرفت فين مشيت، ياك؟ ويقول لك تحرشتوا ليا ببناتي وليتو كتفكروا في الزواج. ها لا، بعد من فاطمة الزهراء، بعد منها، ما تصلح لك ما والو. خويا ايوب ما كتدخل تخرج في الهضرة، ما قلت لك والو، قلت لك غير السيدة عجباتنا وغنمشي ندوي مع باه. مالك بنتي لي عرقتي وكتقفقف وحالتك حاله، شنو كاين؟ شوف الا كنت مخبي عليا شي حاجة جي قولها ليا، راه حنا خوت قبل من هادشي كامل. ما تنساش العشرة اللي دوزنا. انا السيد راه بغيت على سنة الله ورسوله. دغيا وليتي كتفهم في الدين. ها واش ما كتمركش يا يونس؟ واش حنا جايين ساكنين عند الناس وانت باغي تبدا تمشي تحرش لهم تبعد منا. اصلا فاطمة الزهراء هذاك النهار ما بغيتش نقولها لك اخويا باش ما بغيتش نقولها لك، كانت واقفة مع واحد خونا لا ماشي واقفة، كانت كدوي في التليفون مع واحد خونا و المهم هادشي اللي كاين وما تصلحش كبعد منه، والله ما تصلح لك والله. ايوب خويا صاحبي اللي كبرت انا وياه، عمرني ما شفتك بحال ما وقع حتى اليوم. الا كنت مخبي عليا شي حاجة جيني face وقولها ليا، مابقاش مصمك عليا. مخبي عليك واحد 2 دراهم وقيتها في البيت وهي اللي مخبي. ايوب حيا الضحك. واش كتقول لي اش غنخبي عليك اصاحبي؟ داكشي اللي كنت مخبي عليك راه قلت لك داك السيدة راه كتعرف واقيلا شي واحد، المهم راه ما تصلحش لك. شوف لك مع اختها الاخرى ما عرفتش انت فراسك، انت جيتي حفظتي سميتها انا والله ما حفظتهم. شوف هاد الاخرى ما عرفتش شنو سميتها كاع، سهام. هادي سهام ولا الهام؟ لا خويا علاش انا ناخذ سهام؟ علاش انا خويا ناخذ سهام؟ تولي مع الصباح مفيقاني مع السيدة راه كتنوض مع 6. فاطمة الزهراء ما تصلحش لك يا يونس، بعد منها صاحبي. ايوب انا السيدة عجباتني وغندوي مع باه. لا صاحبي شنو ندوي مع باها صاحبي؟ ايوب شنو كاين؟ وما تهضرش مع باها. ايوب شنو كاين؟ ايوب ما تهضرش مع باها صاحبي. سير اخويا ايوب سير، تهضرش مع سير خلينا باها، نرتاح شوية. تهضرش مع باها. انا حاط على العين ودي عليا. وداك نوعي بالطريقة هادي شنو كاين؟ لا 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 ما موالفاش لي صاحبي وانا كنعرفو، خصني نعرف شنو كاين في هاد القضية هادي. ايوا باش نسولك. اويلي تشتي هادو مضاربين. وياه شت الغوت على العلالي. دابا حنا باش كايرين اليوم شي شهر وجوج سيمانات دابا ياك؟ ونوضوا صباط. هادو غدا وبعدو غيصفى شي واحد لشي واحد وغنمشيو كاملة جملة للحبس. غنوحلو فيها، غنوحلو فيها. ما شتيش انا هذيك النهار غادا ندوش باش ندوش لقيتو داخل وهز ليا فوطي واصل ليا ال bain douche واش ليا هذا الشامبوان، قال لي عارفه وندوطه يدير. انت اختي راه ديما كتعاني معاه حتى الصباح عاوتاني هاز لك فوطك تغاوتي انت وياه السما العلام. انا صاحبتي بنت ربيعة راه جات عندي حقا ما حقا ياك ما تزوجتو راه عندكم الغاشي صافي داروا لينا دابا حنا حتى في الدرب تفرزنا ولينا عندنا الشوع عين باين. وراه داكشي اللي بالي اختي، خاصك تعيطي لبا يدير لينا حل، حيت خاصك تعيطي لبا يدير لينا حل، هادو ما بقاوش عاجبين. شتي هادو اختي انا ما دخلتهمش النهار الاول، دخلهم با، وبا نهار هز راسو ومشى للعروبيه وملي كنعيط ليه ما كيجاوبنيش، وعيطي ليه انت يا بنتو الكبيرة اللي كيبغيك وكيتصنت لك، انا في الزبايل انا اللي نكون حاضره وفي الحاجة المزيانه انتيا. لا اختي، لا اختي ما نعيط ليه ما يعيط ليا، انا كنعيط ليه ما بقاش كيجاوبني، عارف راسو مكحلها. قلت لك غيكون غير مرض بالزهايمر. ما تقوليش ليا واش كاين شي راجل عاقل عنده جوج عزبات ومشى جاب كرايه عليهم زوافريه، ولكن الغلط ديالنا حنا النهار الاول اللي حلينا عليهم بابنا. كيف ما كان الحال في هذا الوقت ما كتيقاش في الليلك، بقى في البراني. اختي خاصنا نديرو حل، الحيلة احسن من العار، فهمتي؟ وشنو هاد الحيلة احسن من العار؟ شنو غنديرو بالسلامة؟ غنديرو يد في يد ونشوفوا لهم شي طريقه بالسياسة ونخرجوهم. حبيبه القانون لا يحمي المغفلين، هما حنايا بالطبع كنهضر علينا نيت وراقيهم ريغولو مخلصين باقي ما سالاوش الوقت اللي خصهم يخرجوا منه، كيفاش غنديروا لهم زعما سيتي الحسن والجمال؟ ايوا الحبيبة ديالي خدمي دماغك، كنطجوهم غير بالسياسة، غنخليهم يطجوا من هاد الدار. ماشي تا وليات اللي غنطجوهم، هادو راه رجاله، خصك الا بغيتي تحسبي لهم الحسبة تحسبيها على 100 ولا 200. ودابا كي قلتي حين احسن من العار، وزيدي نجلس انا وياك ونفكروا. قالك اللي ما عنده سيدو عنده لاله. والله زيدي قدام. نعم شنو باغي؟ ما عرفتش منين غادي نبدا عليك، ولكن كتشوفيني انا راه ماشي خفيف بحال صاحبي يونس، ما غنهضرش لك عليه بالخيب، ولكن اللي بغيت نقول لك هو انك باش تعرفيني باغي الحلال وما باغيش نضحك عليك، ما باغيش ندير معاك علاقة. اش من علاقة؟ علاقة تعلقك. المهم دابا قولي اللي بغيتي، انا غنتسنى غير با كيجي باش نخاطبك منه ان شاء الله. اخويا واش واكل شي حاجة؟ واش انا بغيت ندير شي حاجة ديال الحرام؟ لا ماشي قضية ديال الحرام، انت. طاولتي عليا؟ واش انا حنا ما كنا في الكرا تا ولينا في الزواج تا ولينا نتسنى باك؟ واش انت كتعرف راسك شنو تقول؟ ولكن فهميني، واش انا قلت لك زعما ديري معايا شي علاقة حرام ولا شي حاجة؟ وأنا انا بغيت سهلة غير لك. نتزوج على سنة الله ورسوله. واخا وانا ساهله لك غندير معاك علاقة، غتجي عندي حتى هز عليا فردي تقول لي دابا بغيتك تصاحبي معايا نتصاحب معاك. زعما عمرك تصعدتي فيا، ما عجبتك ما والو. لا ما عجبتينيش، هاد قلة الادب واش قلة العفة، تا اصلا عينيك كيدوروا من نهار جيتي. شتي داك صاحبك اللي كتعيب عليه على الاقل هو متقل عليك. واخا نسولك، باش عرفتي عيني كيدوروا؟ هبتك اخويا، شتي كيفاش كتشوف، كيفاش كتعبر، كيفاش كدوي، كيفاش كدور عينيك هنا وهنا. انا راه ماشي دريه صغيرة غتاكل ليها دماغها، حكا كاينين عندهم في الدار، هما بنات بوحدهم، باهم غير راجل كبير في العروبية. ندخل بديك السياسة ديال بغيت نخطبك بغيت المعقول، حكا تحفاس في الراس. غير خوي راسك، ديك الدراما الهندية بلا ما تخدمش عندي انا. ما كاين لا دراما هنديه لا دراما كابرانيه. انا كنهضر معاك، انا راه ماشي بغيت ندير الحرام، انا بغيت ندير الحلال. باك مسافر غادي يجي، سوا بغيتي ولا ما بغيتيش غيجي، غنتفاهم مع باك. وباك ملي غيشوفني باللي انا جاي قصدتو هو direct وما تبسلت عليك انت ما والو، غير هو الله بيناتنا. الا قلتي لي شي حاجة وانا ما دايرهاش لك، حيت انا عمرني تبسلت عليك باش تخيبي الصورة ديالي مع باك. donc ملي غادي يجي باك غادي نهضر معاه وغادي نخطبك عنده على سنة الله ورسوله. بان انا شنو ناقصني؟ الزين كاين، الطولة كاينه، ال moustache كاين، ها ما ناقصني حتى شي حاجة. كدوي على ال moustache، راه القرد راه مزغب، تتحس براسك شي حاجة. انا اللي ما بغاش يتفهم ليا، واش انت عندك شي خلل في مخك، عندك شي تاخر ذهني، عندك الناس عندهم مخ انت عندك نص. حتى كتجي عند واحد الانسانة تقول لها انا غناخذك على سنة الله ورسوله، كنتسنى باك، انا بغيت هادي انا بغيت هادي، فيني انا من هادشي كامل؟ تشاورتي معايا، عطيتك الموافقة، ولكن تحب انا دري صغير غيقول لي خذي هذا راه غناخذو. وفيق وليدي فيق. كيفاش ما جيتش تشاورت معاك وانا دابا يلاه كنهضر معاك قبل ما نقول لك راه غنتسنى باك، انت بديتي تنفخي وبديتي تهضري بواحد الطريقة اللي في شكل وما مزياناش، ولا حق الدريات كاملين بحال بحال. شنو حيت ما عنديش طوموبيل، ما عنديش دار. شوفي والدي راه لاباس عليهم، انا جيت لهاد المدينة هادي غير على قبل القراية باش نكمل قرايتي هنايا، سمعتيني؟ اما انا راه كاع ما نتجر وقف ديور عباد الله، دارنا راه دارنا يجري فيها الخيل. خويا يكون يجرو فيها حتى الحمير، وانا مالي سوقي؟ كيفاش نتوما البنات كاملين، نتوما غير ملي ما تبغيش شي وحده تجاوبكم وتعطيكم الوجه، لا نتوما البنات matérialistes، نتوما البنات لا ما كانش الطوموبيل، ولو كانت عندك الطوموبيل ارا ليا شكون انت، اش عندك في داك العقل، كيفاش شخصيتك، واش انا غنتزوج بالطوموبيل؟ علاش نمشي خضرة بزاف؟ علاش؟ وانا عارف علاش خضرة. انا اللي كنسمع قبل ما نجي كاع لهنا لكازا، كنت كنسمع بنات كازا ظريفات وبنات كازا كي المعاملة، وانا عارفك. شوفي انا عارف القلب ديالك كيفاش داير، ياك ما كاملة حتى شهرين هنا دابا، عارف قلبك زوين. شكرا. غير انت ما باغاش تبيني، ولكن ماشي مشكل. صافي شكرا، صافي ساليتي الموضوع. ساليت الموضوع. يلا سير. ماشي مشكل، حتى يجي باك. ويلي هادو راه يقول لي تيجي باك، تجيك اللي ما نعم اخويا. انا جيت قاصدك ومقصود الله. مال اخويا انا بانت لك راسي قبه. وماشي انتي. اشنو؟ سمعيني مزيان، باش كتعرفي عليا انا. طرافات وداخل سوق راسك. عمرني تقبحت عليك. لا حاشا. ياك. دابا انا نافترض دابا انا عجبتني فاطمة الزهراء. ياك. هاد الهضرة هادي دابا. ولا لا ماشي عجبتني شي حاجة اللي خايبة ولا حرام، لا قربي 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 حدايا ندير معاك. انا كنسمع. دابا انا بغيت نتزوج بها سنة الله ورسوله، وبغيت زعما نقصد باكم الحاج ندوي معاه على قبل اختك ونقول ليه الحاج راني باغيها ونتزوج بها، وإلا بغيتي السي الحاج. شنو بان لك انت في هادشي؟ درت هاد الزعامه اخويا جاي عندي انا مالا ما عندهاش باها اللي تهضر معاه، سير عندو هو نيشان. ولكن الغلط في الوالد اللي مدخلك علينا، تا وليتي زاعم جاي تخطبني اختي من عندي. واش انا قلت لك انا الراجل في الدار؟ دابا شنو المعمول؟ خويا في هاد اللحظة غتنوض انت ولا الاخر غتخرجوا لنا من هاد الدار، كتفهم؟ وهذوك الفلوس اللي عاطينا غنعطوهم لكم، والله يرحم لك الوالدين. غتقصد الباب. دابا بلاتي افترضوا دابا حنايا وقعات كاع شي حاجة، اش غيوقع؟ والو، شي طالب راغب في ايد اختك فاطمة الزهراء، بحال ما كنقول نقول للحاج غنمشي مكسطر مقاد، شوف الحاج بنتك انا شفتها وعجباتني وانا ليا الشرف باش فهمتي، ليا الشرف الحاج باش نجي نطلب ايد بنتكم. بحال ما كنقول ليه دخل معاك بالله. دابا انت كون كان عندك بنتك وشي شي عريس بحالي بحال ما هكا beau gosse وقلده وزوين، الحروف كحلين، اللحية، الفويم rose، لا الفويم هذا ما نديرو بها، خليه عادي. ما غتقبليش؟ غتقبلي، حيت الرجال ما بقاوش، وانا واحد من دوك 0.0 اللي ما قتلش ديطول هو انا. ايوا خويا ملي قصدك شريف اخويا، ملي يجي وليد هضر معاه، انا ما نزيدكم على الخير اخويا. ايوا صافي تيجي با وديك الساعة نشوفو نيت واش بصح قصدك شريف ولا لا. يبغي يقبل بيا كنسيبوك فهمتي، كقلده costaud قبل بيا. ونكذب عليك ولا انت زعما ما عندكش شي علم والو؟ والو. وتيجي الحاج المهم انا نمشي ندوي مع خويا على هاد القضية نشوفو باش يوجد راسو حتى هو وكذا فهمتي. ايوا خويا انا ما نزيدكم على الخير، نقول لكم على الله يكمل بالخير. الله يحفظك لي شي من النهار الاول كنت عارف فيك الخير انا، انت كنت عارف فيك الخير بالرب، انت كنت ديما كنقول لهم البنات انا السيدة فيها الخير. ايوا كنتمنى هاد الهضرة اللي كيقول هاد السيد تكون على حق وعلى صواب. ايوب خويا يونس ça va كلشي مزيان؟ الحمد لله. اش هاد الغبور؟ انا بخير، فرح لخوك. ما تقولش لي نجحتي بلا بيا، راه كنقرا انا وياك زعما ما يمكنش. شنو كيخ انا ما فهمتش. ولكن شريتي شي موطور؟ لا. طوموبيل؟ تزوج. ايوا مبارك ومسعود اخويا، ما عرفتينا عليها، ما وريتي علينا شكون، ما عرضتي علينا. كنعرفها. كتعرفها سيدي. حنان. لا يلا على الاقل جبتي فيها شكون نعرفك. لا ماشي ندى. سمعني اش نقول لك أبي. السيدة اللي باغي نتزوج بها وباغي نكمل معها ان شاء الله حياتي ومن القدام نعيشو انا وياها في الهنا وفي السعادة، كتعرفها وكتعرفها مزيان، كدور بيناتنا و déjà دويت لك عليها. السيدة والدرية هي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء؟ واش متاكد؟ واش هضرتي معاها وقبلات؟ ما يمكنش يا يونس، ما يمكنش. و déjà ديك النهار دويت معاك وقلت لك فلان فهاديك السيدة راه ما غتصلحش لك، راه ديما كنسمعها كتهضر وكنشوفها واقفة مع الناس، راه جاب الله هي ما كتجينا والو من العائلة باش يبداو يهضروا فينا الناس. اسمعني نقول لك راه ما تصلحش لك يا يونس، من الاحسن فكر مزيان، وانت راه خويا وصاحبي وعزيز عليا، راه بغيت لك غير الخير، فكر مزيان مع راسك اخويا يونس، راه ما تصلحش لك. سمعتي شنو قلت لك؟ ايوب انت على حقيقتك اخويا صاحبي عشيري، انت على حقيقتك. ما كانش كيصحاب ليا انت طلعتي بحال ما هكا. اسمع دابا مزيان شنو غنقول لك، حلو ديناشك. انا وياك من هاد النهار هذا انت غتشد هاد الطريق وانا غنشد الطريق هادي. يونس خويا راسك من هاد الهضرة هادي، حيت ما يمكنش هاد الهضرة هادي كتقول فيها، ما غنخليك باغا تخليني وانت مول العقل زعما. ايوا جيني الصراحة وقول لي انت باغي فاطمة الزهراء. دابا واش كيبان لك دابا انت داكشي اللي قال لك راسك هو انني انا عيني في ديك البنت وما بغيتهاش لك انت، انت راه خويا الحمار قبل من كل شيء، سمعتيني؟ انا ماشي شي باين انا خوك، انا ماشي شي عيني فيها، ولكن راه يونس اسمعني. ايوا اسمعني، انا غنوض غنخليك ياك. كان كيصحاب ليا بانك انت خويا وحاط عليك الراس وتفرح ليا، تصلحش ليا؟ اش ما تصلح ليا اخويا؟ تصلح ليا والسيدة كنبغيها، وان شاء الله راه ناوي ندوي مع باباها ونوصلوا بزاف الحوايج اللي زوينين. اش ما تصلح ليا خويا ايوب؟ مالك شنو ما عجبتينيش؟ واش كاينه شي حاجة مخبيه عليا ولا شي حاجة ماشي تاليه؟ المهم حيت انت خويا ومشارك معايا الطعام، داكشي علاش انا عاودت لك شنو كان. وانا كنت كنقول زعما راه غتفرح ليا، ماشي اخويا غنشوفك بهاد الطريقة بديتي كتلون. مالك شنو كاين السي ايوب؟ سبحان مبدل الاحوال. دابا شو شحال ديال الطريق ضارب انا وياك، شو شحال تكرفصنا باش نمشيو نكريو، وشحال من مرة صوفيتك ملي ما كانش عندك وانت صوفيتيني ملي ما كانش عندي، وغنجيو حتى الاخر ياك وغتفرق بيناتنا بنت. انا يونس كنقول لك هادشي راه حيت عارفك انت مزيان شنو كتسوى، وانت ولد دارك ونيه ما بغيتش شي وحده تضحك عليك. وانا فاطمة الزهراء كتبان ليا ما غتصلحش لك، غير بعد منها راه ما غتصلحش لك، راه ماشي اول مرة غنشوف عليها شي حاجة، سمعتيني؟ ومن الاحسن يونس يلا نخرجوا يضربنا البرد ياك ونبدلوا الجو. ولعل وعسى الراي ديالك يتبدل. نعم اخويا. شوفي ما نخبيش عليك، انا راه ما مكنش ليا نبقى معاكم في هاد الدار هادي. علاش اخويا يونس؟ كيف ما كتعرفي دابا انا بغيت نتقدم لاختك على قبل الزواج، ولكن اختي راه خويا ايوب تا هو راه بغا، ميمكنش انا نوض نضارب انا وياك. كيفاش هادشي خوك ايوب؟ انا اصلا هذاك خوك ايوب ما عنديش معاه وما كنرتاحش ليه. والله اختي سامي لا بحالي بحالك، شي انا دابا منين جيت بركت معاه قلت له واش ما غاديش تفرح ليا راه خوك غادي يتزوج؟ قال لي شكون هي شي وحده اللي كنعرفها؟ قلت ليه راه فاطمة الزهراء. السيد بدا كيتلون، بدا كيقول لي شي هضور ماشي تا ليه، ما يمكنش انا نضارب مع خويا على قبل هادشي. داكشي علاش انا غادي نرجع اختي نشوف نكري في شي قنت اخر، وهذا الموضوع ديال الزواج راه غادي نسدو بمرة. واش الصراحة اخويا يونس ما عرفت ما نقول لك. ايوا واش غنقول لك، انت تعرف شنو اللي يسلكك. الا كان هاد الطريق غادي تسلكك وغتمشي فيها وغتبعد على ايوب، تقدر بينك وبين اختي شي حاجة. شوفي يا مزيان، انا صافي استسلمت الامر الواقع، وتهلاي ليا في راسك، حتى راكي عزيزه عليا وعزيزه بزاف. المهم ملي تشوفي فاطمة الزهراء سلمي عليها وقول لها راه سلم عليك يونس، الله يعاونك. ولكن عارف واحد القضية، عارفه بان هاد المدة اللي دوزنا معاكم هنايا، كندوي على راسي، المدة اللي دوزت معاكم كنتو خواتاتي وعزاز عليا، وكنت كنقدركم بزاف والله، وكنت كنحترمكم وغنبقى نحترمكم الى مدى الحياة. الصراحة خويا يونس انت عزيز علينا، وصراحة بلاصتك كتخليها كبيرة وما شفنا فيك حتى شي حاجة خايبة. وش غنقول لك، الاولى والاخرى الله يصاوب وصافي. لا يخطيك، راه كتبقي عزيزه عليا. المهم اهم حاجة في هادشي هو ما تحافيش، راه واخا هكاك عزيز عليا ايوب، كيبقى خويا وكيبقى صغير مني. انا ما كنعتبرو صاحبي، كنعتبرو خويا، والله يرد بيه. غنجيو شي 18 عام ديال العشرة غنشوف في الاخر نفاسرو على قبل الدريه. صافي خويا دابا غتمشي؟ صافي غادي نمشي. اش غنقول لك، سير اخويا الله يسهل عليك ونتمنى لك التوفيق في حياتك. الله يخليك. صافي هادشي اللي بغيتي، ها صاحبك هز حوايجو ومشى في حالاته، اش غادي يقولوا الجيران؟ حق انا خاصمت بين الصحاب. لا اصلا هو مزيان، اصلا هو مزيان ملي مشى. هادي اول حاجة. ثاني حاجة راه هادي السبه، اصلا صاحبي غادي عند واحد خالته، حيت اصلا حنا في الاول كنا غنجيو هنا كنا نريحو عند خالته، ولكن خالته كانت في العمرة يلاه جات، هو غادي عندها غادي السبه. ناري. اما انت يا غنديك انا ولا غيديك سيدي ربي. بغيتي ديك الحارة، بغيتي ديك الكوميساريه ان شاء الله. انت مالك منين خرجتي ليا؟ قول لي منين خرجتي ليا؟ واش ما عندكش النفس؟ واش الرجالة فيهم النفس وانت ما عندكش؟ وانا عارف كتشي كديري فيه بلا، انا عارف كنعجبك وكتبغيني وكلشي. شوف غنديك صح ولا غيديك سيدي ربي. واخا واخا واخا، عمرك شتي راسك في المراية؟ ناقصني بروشين قلت شور دوراي. وصافي كمالت. انا النهار الاول كنت شاكه فيك وباغي تزوج، باغي حقا باغي تستر راسك بيا انايا، تبين راسك راه مجوج. غيجيب لي هاد الهضرة هادي، تبقى يجيب لي هاد الهضرة ولا غيجيب با غنتبرى منه. انت با انا راه غنتبرى شي نبا راه غنتبرى فيه في المقاطعة وفي الكوميساريه اللي دخلك علينا النهار الاول. شوفي اش غنشوف؟ انت غتشوف، اش غنشوف؟ انت غتشوف اش عندك ما دير، اش في جهدك؟ تيجيب با يلا جيب با. درك عليا زلافتك من الصباح وجيك تقيسي ليا في الكرامة ديالي وما كنهضرش، سمعتيني؟ ولكن غيجيب باك الهضرة معاه ماشي معاك انتيا. وكيف ما كان الحال غدا ولا بعد غدا غتكوني مراتي في الحلال ان شاء الله، وهاد الهضرة غتبقى دابا تشوف. اش غنشوف؟ نشوف خمشة نتايا كمارتك ديال الويل، سمعتي يجيك مليح، غتمشي في حالاتك تبارك الله، ما غتمشيش غنجيب لك اللي غيربيك، راه قال لك اللي ما عنده سيدو عنده لالاه، وكاينين في راس الدرب الشماكريه خاصهم غير اللي يعطيهم الكارو ويجيو يسلخوا الكلاب اللي بحالك اللي ما عندهمش النفس. وكانت فيك النفس ديرو مع صاحبك، ما ديرومش معايا انا. هذا بغو عندك، هذا سميتو تملك نرجسية. شمكار الله يرحم لك الوالدين، كيف ما قلت لك الهضرة ماشي معاك الصراحة، درت غلط كبير، درت غلط كبير، هو انني شفت فيك واحد النظرة ديال وحده بنت الدار ومربيه ياك، ونويتك الحلال. الساعة دابا ملي قلت هاد الهضرة بقى عندي ما ندير بك، نهار غيفوش لك ال train تقلبي عليا ما غتلقاينيش، تلقايني خديت اختك. اختي حنا شيطين لك، ولكن راه الغلط ديالنا حنا. عرفتي علاش؟ حيت دخلنا واحد بحالك حوتاله من الزنقة، وسمعتي يجيك مليح نعطيك واحد ال cadeau تفكرني بيه الحمار. لك هذه souvenir تبقى تفكرني بها يا الرعوانيه الشماسه اللي بارك علينا. حقا ناخذ الخواتات صحابنا حنا الشيطان على حبابنا باش ناخذ واحد بحالك. يلا الباب الحباب ديكا. صرفقتيني. لا عطيتك شوية الشوكولا. ماشي مشكل. ماشي مشكل، حيت كون كنتي كتبغي بصح كون بانت فك يا الحقير يا الشمات يا الرعواني، بغيتي تضحك عليه الساعة ما صورتي والو. هاني ندخل، هاني بنتي ندخل. على حقيقتك. بنتي على حقيقتك. كتبغي خويا ياك وما صاحبي اش بغيت فك؟ لا انت لا صاحبك لا انت لا هو. سير برا، يلا برا برا الشماته برا. بو. ولكن الغلط ديالنا حنا النهار الاول، حنا اللي خلينا الهضرة علينا، اللي مجي مدخلين جوج زوافريه وفي الاخر ضاربوا على قبلنا، داروا لينا الشوها، جالس كيتبورد. الله ينعلك ويخزيك ان شاء الله. تفو.